من خلل الثلج الذي تنصه السماء، من خلل الضباب والمطر. ألمح عينيك تشعان بلا انتهاء شعاع كوكب يغيب ساعة السحر، وتقطران الدمع في سكون كأن أهدابهما غصون تنطف بالندى مع الصباح في شتاء. من خلل الدخان والمداخن الضخام تمج من مغار قابيل على الدروب والشجر ذرا من النجيع والضرام. أسمع غيلان يناديك من الظلام، من نومه اليتيم في خرائب الشجر. سمعت كيف دق بابنا القدر فارتعشت على ارتجاف قرعه ضلوع ورقرق الدموع، فاختلس المسافر الوداع وانحدر. وقبلة بين فمي وخافقي تحار كأنها التائه في القفار، كأنها الطائر إذ خرب عشه الرياح والمطر. لم يحوها خد لغيلان ولا جبين، ووجه غيلان الذي غاب عن المطار، وأنت